عندك الحمد لله اللي قدرت نفوز بهذا السباق. نشكر كل من ساهم في هذا التتويج وكل من ساعدني واللي فرح لي بهذا التتويج. الحمد لله يا ربي اللي وفقنا ربي سبحانه لهذا التتويج. الحاجة الثانية كانت هذا نتائج بفضل التدريبات اللي قمنا بها طول السنة. الحمد لله يا ربي، ربي سبحانه هو اللي وفقنا، ونشكر بهذه المناسبة كاع الناس اللي عاونتني.